بصح اسمك خليني اسم امياني ميرا، يا اسمك اكرم، خلي اسمك لؤي، اسمك وائل، خليني اسمي بها. وهذا من اسمنا الناس، ليس هسيك الاسم. نعم بالقاسم، يعني بالقاسم. هي شيبان الوقفة، هايش كذا وليش؟ هاي تنسيت من زاز، يا قارص وليش؟ يا يصحب الله يا لو كان يوفر، غير اش كثر بيت درش نتفل. شم جهنم. يا اش تسرق شك كنت هو. السمغيت ثلاثة حتى ما إلا فوق كسب كانوا يستقل سلامة. تشقف يانو مزكونة قلنا نزريت أسا ديني غدا تشقف حلا لاباس سيرتو ما نزريت باللي ستشاويث وتثلاي شبرك في لي تراديسيون تثلاي نام في الحراقه يعني في المواضيع السماسه وديما تنتي يعجبن لاباس ذي جماض انتار جايين باللي حتريت لاباس نتغوسيوين التيثرارين تشد مسلس زنزار يعني كوم الريون سولاي يلان يعني يسفاو في اللان باذنت بور ما الانيشياتيف هيا لا سوريف يحلى وكناف ان شاء الله هذا المستقبل هذه خير نعمه فوسي وتقواش هذا يخلط مالي يخضر والطاول بالصحون يخلط مالي يخس فايد واش هذا الخزار ولا شي فيتراو مشيت بو قال لي ربي لعبنا في البحر وما يقدرش هذا يسلم لكن اخت غير هاتشا ماشي ياسر الله يخدمك يا الله يخدمك يا ما نعرفش ما تاكير انت كيف توصل له لا يسكر اجا بس كلش في ناس تفول تلزم لك تسمع هذا الشيء يا راكيني يا تغسل اي تغسل كنا غافر وش المضايا تقرع كايزين لازم لي خمسة عطيني صوت هسه كروس وانا اللي قاعد نستغل شي من بابا الكتحي ماش كنت بدون انت في الصور انت كنت وتر بحريده يومين يكره اسمه المدرس هذا القران يوم اسخر من تعدي الكلب اسكوسر المدرسه صوت يزيك الله تقرا يا عمي ما فاش كتجغى طاغرد اخي زنزورك نيت مسكين ما تروح اي نقص باي وتصمت نفسانينو انا عاد هند انا عاد هندر شكدكم كان وجدتكم كان قارين خوخا خوها مني عواد هوان الثرجين عواد هوان الثرجين دارولا والثلي داخل الجيب نور كان ظهره والثلي الحل يبغى يقراني ولا ذا جونيور لازم نخلصوا شمار قلت لي العيب قلت لي الحرام اسكو مينو ماشي في الخدمه يبقى شابك كذب شكيا ويستود يا فاتحه حتى ما خصكش مكتوب يستجاش البوك ديسي يصرفوا منك تجا شي ثلاث ديسي يصرف في طاوينك يا محمد وين تدرنا من البحر ويستنى ليلي أليلي نسيت ذكي كواس مين نسيت ازوكين الريك يا إلا تلبس نوك شمار كلش مدورد زواد الشيف يسد على نفس الدور هو نتش وتقاوي خشا ديري اختاكنا يا محمد زورتني ودان طعام من يكان النرد كاش لازم العشرة يا فاتحة وغير فهم يما يدان يما تفهموا يعجب الحال وفاسنك هو الحنس اذا مني مغبان اجي تفوحي وديك النجد اللي جيت نج سير الا باس الخروز سيرم شي كاسير متمثل غير ما يتقمت خور انت المزمور منك نج زنوزي غير سبوار جيتو قلاني لغايه ما الضمان سي مانيفيك غوسات حلا لاباس تعجباي سحو الصغيس كيشغل نتشا قلان اللي غزنقنا ما الا فاهمه غزنقني
نقشوضنا ما زنقني صغارنا ما زنق الخشبة ما جيتي تري كونطون فرحة لاباس ذويا ذا سوري فهم زوارو نزرت غوسيوين حلانت باش نزر المسرح الشاوي صافادير الا ترجيت مي اسان تقال ديس نزار ديس نسالاس غوسا تحلى نتراجع باللي نترجي باش هذه اللي نتغوسيوين خير نتيايا والله يسلغ تياتري شويا زريغ ديجا دو بياس سن حلان لا باس بهم زريغ مام توارق القبائل يسمعون وليش نزريهم ديما تعاود حلا يعني جنون كوراج تأسست لي ميم تكنيك لي ميم زيكول لي ميم فاك دو تياتر لانت وتوازنت دا تصير هما سلام توت فاسون تيلي لاكسيون كثر نهم بوتاتر سكاس هذه السنه اللي خير نسكاس عدان بور نو سوني كان با دا سوري في ضمزان هذه يجي ان شاء الله الجرعه والخمس مات هذيك ما تقدر تمر في الوقت ادري بالك راني حسنا ما نسيتش المريكا شوف وفلاش غير توجد زوردان فاموس انت اللي فلاس من يسخن هو عاد اللي سكرات فيه ما تعسف فيه هاشي قيمتها بدل الفلوس بوحه نتشهد غير من شاش هاد الليل شو سمر صدق بانك فلوس هاد النف زيد مول نيودان موسم برا الومان هنا هنا السلطان هاغني اسمنا وهيث الكم اقرا 5 مليار وكاين كشكوش سيزي فوق الرصيد وكل شيء لا يوجد وبركا ما الشمس قادر هاود بركا تبغى بريد غرجوليات قريت نوش كي تراجع ندور كشي كيسال الحال ما خصنا يا نغلا ندير فجاج بالنسبه لك ممي شوف زعما شاهد جدي الهم انت كيما البابا زعما شوف تغزروني داير المغزر يا وغاري الخبر والسلق أم كزري ما يمدوكال ثغاوسانتا يلزم تسنعث الهم قلن تعشنت المزين النغ وخصنا الصغر نقيل وضروحنا جماض بصح دايما تولاند وذو فين شامت ورجين وثامور ثنسنتا هذه ذو من فلاسن الحسين تقلب اللي انقاذ انت غوسيوين يعني عرمنت وشمنت ذي بعض صنت يلا وثرار لا تكنيك تنوع لا ديفرسيتي ما تتني في الناس تزوارا إلا كنهضر زيك وزقون تمرت الجزائر باش نهضر فاسا إلا نروح نوغال على الدفير نخدمين بروجيكسيون باش فيو لا سيتياسيون بوليتيك اكسيتيرا كامل ثورة في لا ديموكراسي لا ليبرتي ديكسبريسيون كا نهضر فواسا في يعني سيغالن نوسع ستادير انارو في تدرتنا ثمينوث تجدد ثقيل نوسع نروح قبالة غنزقو مني ونخدم راه غير بروجيكسيون كا باش بور ايفيتي لي بروبليم دانتربريتاسيون بوليتيك اكسيتيرا ثورة اما سيجي داكتواليتي نشقو فاكي يسعدم ثورة سي الحراقة نزقر في حركة باش نروح نزور ثرقي ثاقي ينورقا حاجة اللي عليه نهضر في اللاس يعني يعني كل الجهة ماشي يونيلاتيرال يعني نهضر في اللاس في الجملة بلا ما نروح على الدفير بلا ما نروح واش دروات نروح قول دروا وبيت قول يعني يسوي نزقو ماكي يعطيك الصحة الحسين ما السلطان صابري دير النظر يدان تفرجن الحراقة جماض نترجاك تغاوسا قلان يعني هوعر بصح نسلا التجاوب يدان تصفاقا نزرع ثمطوث ارجاز باباس مميس كسور غنس والتجر مميس ديال البحر كل زراعة ذايا يلاس يعني مزروع يعني المتفرج قلان اللي توثلاي يقار تحسي غيمانينو غنتشا قلان ذينين وثايا ستان بوان يحلى على خاطر يعادني مزداغن تحسني منسن دينين وهذا النظر المواضيع قلان توثلاين في اللسن
ذوك نزقون ان في المواضيع اقلان تيقل لا سونسيبيليزاسيون تسونسيبيليزان العباد الحوايج قلان حلان نيغ الحوايج قلان وذحلينش دونك نزرا هذايا دي سوجيايا وباش ثاني هذا السنعثن باللي غير الجماعة الثايا مكشا همو دونك قارن باردون المسرح يسعلام يسلماذ إمزداغ والسياف فونزقون ان نسلمذ إمزداغ في شيا قلان انت تدريد في تدرانا في لي سوجي كلنا يمكن الحسين باللي لا ديفرسيتي لي سوجي انتاث الفايت نمزداغ يعطيك الصحة ما الصبري ورعاد غير ثاش قوفت هيشت ثاش قوفت غير نبجايا قارناس بولولو بيتشو النظفر يويتد عبد الرحمن شباح اظفرت اذنه هذا فيش كعكة هذا بجيجك قارن الناديز يتفهمك ننسى لا غاب كيف الله ودوا كيف القرن الخطر صافي يسمعون صافي اللي مشاش على كل حال كنت اللي غالا امشي شكل يسم يوم تفهمي تسم هذا الصح ولا ما لا تاكيد اضرب في المطبات اكل رفوه راشي محمد يا فلوس هغيول تتكب حقرا صافي Le rôle qu'il a de l'apprenti, assistant l'inspecteur. La PSG qui nous يورث علي عبدون يسولي سنتها quand c'est des répétitions, c'est du théâtre dans le théâtre. كاين يلعب غد يشقفاكي مشيش هضره غد بغي غاد نسلايا غاف مطوث إيمي أطاس يتبغى تخدم في مطوث ذي ثمتي بمعنى سوفكارا ثوكني تيوكن أتخدم ما ينتبغى عارضة غتسبقنا غا كوين تبغى السلام غيوبض كوني وين يبغي غاديني فوالا السلام غتعجبي كنت تشقف تاكي لا رولي نودي تشقف تاكي سي لو ميتور اون سان ما إلا ذا استقسين ميد تفكير فاشون زمالة دياوي فاسكاكي يوم مزقونا مزيغ يزمالة داوي غطاس معنا ذا شو كان إلا قنر ذي البالنا غيوث نتغاوسا ما إلا نتاس دار ذاكي يوكينا دناوي غمزقون إلا نصغورنا غمزقون إلا قد يمسلاي غفان سيني مزيغا إلا قد يليستو ثلاثة مزيغ يوكينا زكا أمزقون أمازيغ ذي اللي يكمل أما ذي لو تكست ذوك سنتل أما ذي ثلاث كيهزري ممدوكال امزقوني التوثلاي في مانس تمجمش انه ثلاي يذقوا مكان الناس فايدين هذا السقسي الحسين شو توالي ذا امبريسيون متى هزريض دينيغ صح والله يعني سانسيرمون يعني سقوله يعني جو ماتوندي با تيلي لا ديفيرسيتي تكنيك سوجي تيماتيك يعني تيلي كوانشتا انت شقف ذاكي ثاني كاروث يعني لو تياتر دون لو تياتر
يعني الحاجه يوارنا طاس ثاقي تسبقن باللي وإذا كيف بدن في أما سوفا ناغ سينوغراف ناغ لي كوميديان سان يوث ينوذ لي سيانا تياتر يوسع عطاس ثاقي يسبشاص الخير يعني يارنا هذه يخدم يوناظار عرزاث ثدرت من زقون ثمرت الجزائر يعطيك الصحة الحسين صبري متى زريض ومتى هنجم ذا التيني هذا تزر الحويجه ماما تفرحت والتيني باللي يلا ذا سورف ذا مقران والعاد تستنى ذي الحوايج ذي مقران وصل خصوص لو كان هذي لي كوميديان قلنا التيران ذوك نزقون مهتم نسو نزقون هذ مدن الهمث اكثر باش الفورمان إميرا غير لو بروبليم دو فورماسيون دو غودليس لو كان نظر لازم هذه اللي يشتاق لان يسن يلس نتمازيغ بصح غير نغدي كوميديان وقلنا قوان ونسينش يلس نتمازيغ فيتغاوسات نج يموسناون ماس الحسين من العربي بولبينا يقلان وذفن ثمازيغ وخدمن زيك استعرابت وخدمن فرنسيس تروسيت انقل شمت تناني مدوكالا قلان رزفن ذين الاراء يحوشي هند عبد الرحمن شباح هذا فرط اذنه وين الطبعة الثانية قلنا اللي قام المسرح الوطني الأمازيغي اللي هي مدينتنا وهذا الشرف كبير باش ينظم ونشكر جميع المسؤولين المسرح سي المدير الطاقم الإداري وزيرة الثقافة. أنتشينا يا السيا في مغرى نتفسكا نمزقون نتمازيرت بالطبعة الثانية ماني شاركن دي 40 ديوسين صغير نتمورث النغ وسنتيت سي غردايا طام الراس تلمسان معسكر تيزي وزو بجايث اغنيتي 40 الباثنت ماني انا تسعدان 9 موسان قدما تيشقوا في نسن. الطبعة الثانية من المهرجان الناطق بالأمازيغية على كل حال احنا رانا نشاركوا فيه. أنا نشارك عضو في لجنة التحكيم لكن الملاحظ هو أنه المهرجان هذا يعني ضاف حاجة جديدة للساحة الفنية اللي هي المسرح. قلنا سايني بالمهرجان نباتنا ولاية باتنا نسكن نتمازيغ مثلا سيد سكاس دوزيام انا نخدم كان سايني نفرح نزه ايني قلت مغرايني مقرن خاطرش وسام بزاف نتربويا يتكلم من تمازيغ وعادوا في جميع باش يدلوا على المسرح ما تيقلا بصح هي بدايه الهدف يحلى خاطر دلوا على زورنا ودلوا على عوايد السباير ما تقطف الجاري وذان التومات ما هو الا دومات هذا هو الهومات الشمال الافريقي وهذا هو الذي العالم العربي خاطر هي اللي وين عندي الشرق عندي سوريا العادات عندي الشرق العربي دي اليمن وثين تلا اوروبا ما نعدد كامل الانسانيه كتراث انساني ماهوش اي مدوكال مزقون انت غير استبرات ثم قرانت نتاذيلس نقذوذ ونتاف ذي سيمانا في تجارة نسقسى الحسين اولا قارو في تغاوسيها المزقون ماشي ذي الاسكان الى قد نفا سي ثم غوليني تقديمت يعني انسرس انزقون يونس قاكي ضيق بالفولكلور ثورا ثان من زرا يفغ اثو درثنا يفغ انزقو منا ثقي الحاجه العالي في زياده انزقون ماشي ذيلس يلاق عندنا للتكنيك تياترال يلاق نخدم لا فورماسيون يلاق ثاني يلاق ثاني يعني نروح يعني سيار الزاف ثغاوسي وين 88 يعني نزكو هذا اذا سير مدام قران ولا نديروا سلطان اولا نديروا انت لازم نتشعر لازم التعبئه
التعبئه جارني الدوكلاوين، التعبئه لي تياتر، التعبئه لي كوميديان لي زيكريفان، لازم الكل التيلي غرسن اون فولونتي باش السكرن انزقون نتمازيغ، وهم هذا السكرن انزقون نتمازيغ نزرى باللي غرس نافنير اقلان بالك اذي رومبلاس اغلي عاود لا يمكن لا انزقون نتزاير نزيك دسير مدام قران وذوي السلام ويمدوك لونين يعطيكم الصحة قمي ذناغ السلام كنوي اسوري في غرزات ديهم درت النون غير مثي ذناغ ديال القناة 4 مازيغ ثغرتي مليليث